طوبى لمثلك حافظ القرآن. السلام عليكم، أهلا بكم أخواتي. اليوم هناخد سورة الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا شرحت في الحلقات السابقة انه الباء المكسورة ما نجيش نقرأها با بس لا، بي با كسرة بي. بسم الله يبقى نحقق الكسر، لازم نحقق الكسر، ما نقولهاش على طول بسم الله ب لا، غير بي غير ب. وبعدين قلنا هنا الراء مفخمة والراء التانية مفخمة ومشددة. والفجر، الجيم هنا في قلقلة. والفجر وليال عشر. وليال، شايفين هنا التنوين؟ احنا قلنا ايه حروف الاستثناء في الحلقات السابقة شرحناها. الحروف الاستثناء 8، قلنا همز هاء عين حاء غين خاء واللام والراء. طيب العين موجودة هنا يبقى هي من الاستثناء، يبقى مش هنغن. وليال عشر يبقى في إظهار. وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هنا قلنا في قلقلة، هنا ما فيش غنة. هنا والشفع الشين مشددة يعني ساكن ومتحرك. والشف الفاء هنا في همس. والشفع والوتر الراء مفخمة لأن إيه هي إحنا سكناها لأجل الوقف، لكن إحنا بنشوف لي قبلها. طب لي قبلها ساكن، لا نشوف لي قبلها كمان. قبلها مفتوح يبقى الراء تفخم، لكن لو قبلها ما كانش ساكن كان عليه فتحة يبقى تفخم أو ضمة على حسب الحرف اللي قبله. طيب والوتر التاء هنا همس يعني جريان نفس. والليل اللام هنا مشددة يعني ساكن ومتحرك. إذا الذال من حروف اللسوية. يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر. هل في ذلك قسم ما فيش غنة هنا. لذي حجر في قلقلة. هل في ذلك الذال من حروف اللسوية. قا مفخمة. قسم هنا في ايه ما فيش غنة، قلنا عليها من حروف الاستثناء. لذي مكسورة لذي، والذال مكسورة كمان ومن حروف لسوية. حجر في قلقلة عند الجيم. هل في ذلك قسم لذي حجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد. ألم ترى الراء هنا مفخمة. كيف فعل ربك الباء مشددة. بعاد في قلقلة عند الدال. ألم تر كيف فعل ربك بعاد. إرم ذات العماد. إرم الراء هنا مفخمة. ذات الذال هنا من الحروف اللسوية والتاء مكسورة، نخلي بالنا. واللي في النص الألف دي ساقطة. ذات تل على طول نطقت اللام. ذات نكسر كويس، ما نقولش ذات تل غير تل، خلوا بالكم من الفرق. تل عماد وفي قلقلة عند الدال. إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. التي لم يخلق في قلقلة عند القاف. الثاء هنا من الحروف اللسوية. مثلها في البلاد في قلقلة عند الدال. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. وثمود الثاء هنا من الحروف اللسوية. الذين الذال برضو من الحروف اللسوية. جابوا الصخر الراء هنا مفخمة. بالواد في قلقلة عند الدال. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. وفرعون ذي الأوتاد. وفرعون الراء هنا مرققة لأن الراء ساكنة وقبلها مكسور، فاحنا نشوف على حسب اللي قبلها إذا كانت هي ساكنة. هي دي حالات الراء، امتى تفخم وامتى ترقق. وفرعون ذي الذال هنا من الحروف اللسوية. ذي الأوتاد والدال من حروف القلقلة. وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد. الذين الذال من حروف اللسوية. الطاء مفخمة. طغوا في البلاد في قلقلة عند الدال. الذين طغوا في البلاد.
فأكثروا فيها الفساد. في إيه؟ في همس. فأكثروا، الفاء هنا من الحروف اللثوية، فيها الفساد، في قلقلة عند الدال. فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. فصب، هنا الباء مشددة يعني ساكن ومتحرك، عليهم ربك إظهار. ليه إظهار؟ لأن الميم دي لسه الحاجات دي ما خدناهاش، الميم الساكنة وبعديها حرف الراء يبقى إظهار، مفيش غنة، إظهار. بعديها ربك، الراء مفخمة والباء مشددة. ما نقولش صوتة، لا احنا كده خليناها صاد، لا هي سين. سوطة، لساننا كله مرفوع لفوق، اللي هو طرف اللسان ووسط اللسان وأقصى اللسان في الطاء، يبقى كله مرفوع لفوق. سوط عذاب، بعدين قلقلة عند الباء. فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. إن حرف قلنا مشدد، الراء هنا مفخمة، ربك وبعدين الباء مشددة. إن ربك لبالمرصاد، بعدين في قلقلة عند الدال، يبقى نقولها ازاي؟ إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. فأما حرف مشدد عند الميم. الإنسان هنا نون ساكنة وبعدين السين، والسين مش من حروف الاستثناء يبقى نغن فيها غنة إخفاء. الإنسان إذا من الحروف اللثوية. ما ابتلاه في قلقلة عند الباء. ربه هنا في إيه؟ الباء مشددة. الكاف هنا ساكن. فأكرمه، الراء مفخمة، ونعمه العين مشددة. فيقول، نقف عليها بعدين نكمل تاني. فيقول ربي، هنا في الباء مشددة وبعديها الياء المد وبعديها الهمزة. الياء المد والهمزة يبقى إيه؟ مد. والمد ده هنشوفه متصل ولا منفصل؟ لا منفصل. ليه سمي منفصلا؟ لأن حرف المد انفصل عن الهمزة. ده جه في كلمة، آخر كلمة الأولى، الثانية الأولى، والهمزة جت في أول الكلمة الأولى. طيب يمد كام؟ 4 حركات. ربي والهمس عند الكاف. رومان، والراء مفخمة. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. هنا وأما برضو حرف قلنا مشدد، بعديها في مد. المد ده ايه؟ مد الألف، اللي هو ألف المد وبعديها الهمزة. ونشوف هي مد متصل ولا منفصل. هنشوف إنها مد منفصل. ليه سمي مد منفصلا؟ برضو عشان المد، حرف المد انفصل عن الهمزة. طيب بعديها إذا من الحروف الأساسية ما ابتلاه في قلقلة عند الباء فقدر. هنخلي بالنا إن احنا بنقول فيها قادرة، ما نقولش الدال مفخمة والفاء مفخمة، لا عندنا مرقق مفخم. فقدر عليه رزقه. هنا رزقه القاف مفخمة. فيقول ربي، برضو مد والمد ده منفصل. أهانا. كلا بل لا تكرمون اليتيم. كلا بل لا هنا في همس. تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين. طب ليه هنا مدين كتير قوي؟ شوفوا هنا في حرف مد وبعديها الضاد مشددة، بس لما يكون حرف مد جه وبعديها مشدد لازم يمد، اسمه مد لازم 6 حركات، مش زي الهمزة لما يجي مد وبعديها همزة هيمد إما مد متصل أو منفصل 4 حركات. لكن المد اللي هو بيجي بعديه شدة اسمه مد لازم 6 حركات، لازم المد 6 حركات وبس. وبعديها كمان ما نجيش نقول تحاضون، لا الضاد هنا مشددة، لازم ننطق الساكن المتحرك، يبقى نقولها 6 وبعدين نشدد شوية عند الضاد. تحاضون، الضون ما نقرأهاش على طول الضاد ونفخمها، يبقى نقولها ازاي؟ ولا تحاضون على طعام
وتأكلون التراث أكلا لما. وتأكلون التراث، هنا في ايه؟ الثاء من الحروف اللثوية. طيب في همس عند الكاف. أكلل ما فيش غنة هنا طبعا من حروف الاستثناء اللي هي اللام والراء. دي اسمها إدغام بغير غنة. أكلل لما، والميم هنا حرف غنة مشدد. نكتفي بهذا الشرح وإن شاء الله نكمل في الحلقة الجاية إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما. صدق الله العظيم. القرآن طوبى لكم بمحبة الرحمن أكمل طريق الخير واصعد سلما يصدح شداك ببلغة وبيان أسلك طريق الحق خلف محمد واقتد حبيب الله في عثمان تاج الوقار حرسته وملكته وكتبته بالدر والمرجان قد عاهد الحفاظ رب صادق عند امتلاء القلب بالفرقان اصعد وحلق في السماء مرتلا فلقد حظيت شفاعة القرآن فلقد حظيت شفاعة القرآن سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين
أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين. فاشكروا الله على نعمائه دنيا. طوبى لمثلك حافظ القرآن. طوبى لكم بمحبة الرحمن. أكمل طريق الخير واصعد سلما. يصدح شداك ببلغة وبيان. أسلك طريق الحق خلف محمد. واقتد حبيب الله في عثمان. تاج الوقار حرسته وملكته. وكتبته بالدر والمرجان. قد عاهد الحفاظ رب صادق عند امتلاء القلب بالفرقان. اصعد وحلق في السماء مرتلا. فلقد حظيت شفاعة القرآن. فلقد حظيت شفاعة القرآن. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين. للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين. للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين. فاشكروا الله على نعمائه دنيا.